شكرا على دعمكم الجميل، وإن شاء الله القناة تنال إعجابكم أكثر. نبدأ الموضوع. الموت حقيقة وجزء من الحياة، وكلنا مع المخلوقات راح نمر في مرحلة الموت، مو معلومة جديدة، سواء الموت الطبيعي أو لا سمح الله حادث معين أو مرض الله يبعدكم. بس شيء مرتبط ارتباط كبير بالموت اللي هو تحلل وتفكك الجسم، لأنك مثل ما تكونت خلية خلية لين كبرت ودبرت راح تتفكك خلية خلية. خلينا نشوف مع بعض شنو يحصل للجسم بعد الموت. الفيديو هذا راح يكون مختلف شوية، راح نستخدم فيه صور مو مناسبة للكل، فإذا شفت العلامة هذه معناتها بعدها راح تكون فيه صورة قبيحة أو غير مناسبة لك. تحلل الجسم بعد الموت يبدي من أول لحظة بعد الموت ويستمر إلى سنوات بعدها، وسرعة التحلل تعتمد على عوامل عدة، منها الرطوبة، درجة الحرارة أو سبب الوفاة وغيرها من العوامل. في هالفيديو راح نستعرض مراحل التحلل بالماء، على الأرض، وحتى بالفضاء، شنو ممكن انه يصير بجسمك بعد الموت. بشكل رئيسي الموت العادي اللي هو على الأرض، سرعة التحلل على الأرض تعتمد مثل ما قلنا على البيئة حوالين الجسم، سواء إن كانت بيئة باردة أو بيئة حارة أو بيئة رطبة. ما راح نجيب جثة وننطرها تتحلل، فراح نشرح المراحل علميا أحسن. مو خلينا نقول لو مات الشخص موت طبيعي على الأرض ويكون في مكان مغلق وفي درجة حرارة عادية وبدون رطوبة عالية، لأن جسم الإنسان فيه إنزيمات وبكتيريا تساعد على الهضم، خصوصا البكتيريا اللي في الجهاز الهضمي اللي نعرفها بالبكتيريا النافعة. هذه البكتيريا المسبب الرئيسي للتحلل بعد الموت، يعني اللي كانت تساعدك على الأكل الحين قامت تاكلك. بعد النقطة هذه من الفيديو راح نبتدي بالجد مع شوية صور توضح المراحل بالتفصيل. راح نبتدي من سكرات الموت إلى أن تتحول إلى عظم. أول مرحلة سكرات الموت، بحيث تنتهي بتوقف القلب ونشاط المخ يتوقف، وخلال أول دقائق خلايا المخ تبدي تموت بالتدريج. الموت ما ياخذ وقت ويكون بالطريقة هذه، تشك بوم. ثاني مرحلة اللي هي تبدي بعد الموت اللي هي موت الخلايا، وهذا ياخذ شوية دقائق، خصوصا لأن الأكسجين أصبح غير متوفر بالجسم. فعندنا من أول علامات الموت اللي هو توسع حدقة العين، بحيث أنها ما تستجيب للضوء. لما تسلط الضوء على العين تكبر وتصغر، بس عند الموت ما تتأثر. ومع الوقت تبتدي العين تغيم، بحيث تكون في طبقة على العين مثل هالصورة. هذه العين الطبيعية وهذه العين بعد الموت. وخصوصا بالمراحل الأولى حوالي 10 دقائق تبدي الأطراف تبرد تدريجيا، لأن الجسم تتعادل درجة حرارته مع حرارة البيئة اللي حوالينا. وهم من العلامات المبكرة بهتان لون الجلد، وما راح يفرق أصلا إذا أنت لونك باهت. وخلال أول 3 ساعات تبدي عضلات الجسم أنها ترتخي بشكل كبير، ولأن العضلات ارتخت في بعض العضلات حوالين منافذ الجسم تفقد قوتها ووظيفتها، ويحصل تفريغ عن طريق المخارج، سواء تفريغ الأصفر أو البني أو البنفسجي على حسب انت شنو تاكل. وهم حوالي 2 إلى 3 ساعات يبدي الدم يتجمع في المناطق السفلية في الجسم، ويسمى الشيء هذا شحوب الموت، بحيث يتجمع الدم في المناطق السفلية مثل الصورة هذه. تشوف فيها ان الدم تجمع تحت كأن الجسم صار وعاء، خصوصا انه ما في دورة دموية بالجسم لأن القلب توقف. وبعد موت الخلايا تبدي المرحلة الثالثة، وهذه مرحلة معروفة، بحيث يبدي فيها يتصلب الجسم بشكل ملحوظ. في هالوقت الدم يصبح لونه شوي مائل إلى الأزرق مثل الصورة هذه. لا ما في صورة. بناء على قاعدة نيستن حوالي 6 ساعات بعد الموت يبدي يتصلب الجسم مثل الصورة هذه. يستمر هذا التصلب من 6 ساعات إلى 24 ساعة تقريبا، ولأن الجسم متصلب يبدو أن الشعر كأنه قاعد يطول، عشان كذي في معلومة تقول أن الشعر يستمر نموه بعد الموت، وهذا غلط. والمرحلة اللي بعدها تبدي تتعادل درجة حرارة الجسم مع البيئة أو الغرفة حوالين الجسم على حوالي 8 ساعات، ويكون ملمس الجسم بارد أقل من الطبيعي. ومثل ما تصلب الجسم يبدي يرتخي بعد 24 ساعة. وعندنا سادس مرحلة بعد الموت حوالي 30 ساعة. المرحلة هذه يبدي الجلد بالانكماش ويلاحظ زيادة طول الأظافر، ولكن فقط لأن الجلد تراجع عن أطراف الأصابع، وبنفس الوقت هم يكون شكل الجلد مترهل. بالحين خلصنا من أول 6 مراحل أو أشياء ملحوظة بعد الموت. نقدر ندخل بكل ثقة إلى موضوع التحلل. يبتدي التحلل بمراحل عدة.
عندنا التحلل بمعنى ان انسجة الجسم تتفكك الى مركبات ثم الى جزيئات ابسط فابسط. لكن التحلل فيه نوعين: التحلل الذاتي والتعفن. التحلل الذاتي عن طريق تفكيك الانزيمات للأنسجة وتفكك الخلايا ومحتواها، اما التعفن يكون عن طريق نمو البكتيريا او غيرها من الفطريات وتبتدي تهضم الجسم. بعد الموت ب 24 ساعة يبتدي الجسم بالانتفاخ تدريجيا وبشكل ملحوظ، بالبداية في الوجه واليدين والرجلين والبطن، من 24 ساعة إلى 3 أيام تدريجيا، مثل الصورة هذه. تلاحظ هني ان مرحلة متقدمة من الانتفاخ تقدر تشوف البطن منتفخ، وحتى العروق او الاوعية الدموية تدفع لسطح الجلد من الانتفاخ. تالي تبدي ثالث مرحلة من التعفن اللي هي التعفن النشط. بعد 3 أيام من الموت الملحوظ في هالمرحلة وصول ما يسمى بذباب اللحم وذباب الجيف. هذا الذباب يبدي يحط البيض له في الجسم، بحيث البيض يتحول إلى يرقات تلتهم الجسم ومن ثم إلى ذباب. وبعد مرور 7 أيام يبتدي يتساقط الشعر وتخرج السوائل من الجسم، ولأن الجسم يتكون بنسبة كبيرة من السوائل، فبعض الأيام يتم إيجاد الأموات أو الجثث بعد فترة طويلة، ولما يتم إزالتها يكون في بقعة سوائل الجسم على المكان. وهم في المرحلة هذه يبدأ المخ يتحول إلى سائل لزج نوعا ما، تقريبا كذي لذيذ ها. رابع مرحلة بعد التعفن النشط يبدي ما يسمى بالتعفن المتقدم، خصوصا حوالي 25 يوم بعد الموت، بحيث يكون في انخفاض شديد ملحوظ على الجسم تجاه العظم، تقدر تقول عظم لابس ثوب. وحوالي 50 يوم إلى سنة يبتدي تهيكل الجسم، بحيث تدريجيا يتحول إلى بقايا جافة. الحين عرفنا المراحل ما بعد الموت، من الموت إلى التحلل، وتكلمنا عن الموت على الأرض بالموت طبيعي بمكان طبيعي بدون رطوبة أو حرارة عالية. ولكن لو مات الشخص في الماء، في البحر، نهر، أيا كان، طبعا أكيد في فرق بالتحلل سواء بالنهر أو بالبحر بسبب نسبة الملوحة، ويختلف عن الموت على اليابسة، لأن في عوامل للتحلل أكثر في الماء، من نوع الملابس، درجة الحرارة، أو الكائنات أو التيارات اللي بالماء، هذه كلها تأثر على سرعة التحلل. الجسم يمر بنفس مراحل التحلل ولكن تكون بنسبة بطيئة. بس في شغلة، لما تكون بالماء لفترة طويلة يبدي جلدك بالترهل، فما بالك إذا كانت الجثة بالماء لفترة طويلة. يلاحظ بالجثة أن الجلد يبدي يتشقق من كثر ما هو مترهل من الماء. عرفنا التحلل على الأرض، عرفنا التحلل في الماء. لو في شخص مات بالفضاء، والمعروف أن الفضاء ما في أكسجين، ما في هواء، يعتبر الفضاء هو العدم، ومن الصعب انك تنجو بالفضاء لان ما تقدر تتنفس، ولا حتى المخلوقات تقدر تتنفس، فما راح يكون في ذباب ولا راح يكون في شيء، فشلون تتحلل؟ بس راح اقول لك مراحل التحلل لو ان في شخص مات بالفضاء. نظريا لان الفضاء منخفض الضغط، جزيئات السوائل تبدي تتمدد وقد تتحول إلى غازات، مما يؤدي إلى انتفاخ الجسم نوعا ما، وخصوصا أن جسم الإنسان مليء بالسوائل، وراح يزيد الضغط الداخلي على الضغط الخارجي، وهذا راح يزيد من الانتفاخ مثل الصورة هذه. لا ما في صورة، لأن جهازك الهضمي فيه بكتيريا، فراح يساعد هذا على التحلل إلى نسبة بسيطة. بس ممكن تسأل تقول شلون البكتيريا تقدر تعيش بالفضاء؟ أنا أقول لك، البكتيريا تقدر تعيش بالفضاء حوالي 15 سنة بدون وجود الأكسجين، بناء على تجربة في محطة الفضاء العالمية اللي راح نسولف عنها بعدين. صحيح أنك راح تبدي تتحلل إلى درجة معينة، ولكن بسبب انخفاض درجة الحرارة بالفضاء إلى درجات التجمد، فقبل أن يتحلل الجسم بنسبة كبيرة راح يوصل إلى مرحلة التجمد، وكذي نكون خالصين. شكرا على المشاهدة، لا تنسى تشارك إذا أنت ما شاركت بالقناة، صدقني ما راح تندم، ولا تنسى اللايك.